النهارده بقى هاقول لك عن 5 أفلام مصرية أنت لازم تشوفهم، لو ما شُفتش ال5 أفلام دول يبقى أنت فايتك كتير جدًا. وأول فيلم معانا النهارده بارشحه لك هو فيلم من 30 سنة، الفيلم اللي من بطولة أحمد السقا ومنى زكي وشريف منير، الفيلم من الأفلام اللي مش واخدة حقها خالص، واتعرض الفيلم ده في سنة 2016. ومن الحاجات المختلفة في الفيلم ده هو قصة الفيلم، القصة مش مستهلكة، يعني ما اتقدمتش قبل كده، وبرضه أحمد السقا قدّم دور بعيد تمامًا عن أدوار الأكشن اللي كان بيتميز بيها السقا. بالعكس الدور ده كان على الهادي جدا، وهكذا برضو دور منى زكي اللي اعتقد كان مميز جدا، وده لان الحوار الكوميدي كان مكتوب كويس قوي للشخصيه اللي قدمتها منى زكي وشريف منير اللي بشوفه هو الافضل في الفيلم ده. وده لان الشخصيه اللي قدمها شريف منير بتعتبر الشخصيه الوحيده اللي كان ليها بناء درامي جيد، وشريف منير قدر يقدم الدور بطريقه مميزه جدا. وبرضه في كام شخصيه كده في الفيلم دورهم كان اضافه كبيره جدا، زي ميرفت امين وصلاح عبد الله واحمد فؤاد سليم، دول قدروا يقدموا الدور بشكل مميز جدا. الفيلم كان من تأليف أيمن بهجت قمر اللي ألف كذا فيلم قبل كده نجح نجاح كبير جدا، زي آسف على الإزعاج وعندليب الدقي. والفيلم ده كان من إخراج عمرو عرفة اللي برضه ليه أعمال كتير حققت نجاح زي أفريكانو والسفارة في العمارة، يعني فيلمين حققوا نجاح كبير جدا. نروح بقى لتاني فيلم برشحهولك وهو فيلم العار، وهو من بطولة نور الشريف ومحمود عبد العزيز وحسين فهمي. الفيلم اللي اتقدم في سنة 1982 ده أنا بعتبره من أفضل أفلام التمانينات. ليه بقى من أفضل أفلام التمانينات؟ أقول لك أنا، لأن قبل فترة التمانينات كانت الأفلام اللي بتتقدم الحوار فيها أنت ممكن تكون متوقعه كله وعارف الإطار هيمشي في إيه. أنا هنا بتكلم عن الأفلام اللي بتتكلم عن الحوار بطريقة شعبية. لما تتفرج بقى على العار هتلاقي الحوار جديد جدا، وطريقة الكلام كمان جديدة خالص، حتى أسامي الشخصيات اللي في الفيلم هتلاقيها جديدة وما اتقالتش قبل كده، يعني زي الدفاس وابو دهشوم وطلبة، اسامي غريبة وما اتقالتش قبل كده. وهكذا برضو في فيلم الكيف الاسامي كانت زي بعض ومزاجنجي وستاموني. وبالنسبة بقى للي كتب فيلم العار فهو محمود ابو زيد، واللي اخرج الفيلم ده هو علي عبد الخالق. وبرضو اللي كتب فيلم الكيف محمود ابو زيد، واللي اخرج الفيلم ده هو علي عبد الخالق برضه. تالت فيلم معانا هو فيلم الحب فوق هضبة الهرم، الفيلم من بطولة احمد زكي وآثار الحكيم. احمد زكي في الفيلم ده كان بيقدم شخصية علي، والشخصية دي كانت شخصية واقعية جدا، وده لان الفيلم كان بيتكلم عن موظف شاب وعن الصعوبات اللي بيواجهها في حياته سواء في شغل او في جواز او حتى مع عيلته في البيت، واللي بيقرر ان هو يتجوز هو وخطيبته في السر. ورغم ان الفيلم ده انتاج سنة 1986 بس الفيلم كان واقعي ومهم جدا. الفيلم كان من تأليف نجيب محفوظ ومن إخراج عاطف الطيب، يعني هتتفرج على عمل نضيف وانت مستريح. رابع فيلم معانا النهارده برشحهولك وهو فيلم منتخبه الدكتور سليمان عبد الباسط، الفيلم من إنتاج سنة 1981، وهو من بطولة عادل إمام ومديحة كامل وسهير البابلي. الفيلم من الأفلام اللي مش واخدة حقها خالص زي بقية أفلام عادل إمام، فيلم حلو جدا. واعتقد ان الفيلم ده من الافلام المهمة جدا في السينما المصرية. اعتقد كمان ان عادل امام في الفيلم ده كان ابتدى بقى يغير من جلده تماما، وابتدى ان هو يبعد عن الادوار الكوميدية اللي احنا كنا معتادين عليها دايما وبنشوف عادل امام بيها. وبرضه بعد كده عمل افلام زي الحريف والنمر والانثى بعيدا عن الكوميديا خالص. فيلم انتخب الدكتور سليمان عبد الباسط هو من تأليف وحيد حامد ومن اخراج محمود عبد العزيز، اللي تعاونوا مع عادل امام قبل كده في كتير من الاعمال الفنية، والاعمال دي كلها قدرت ان هي تحقق نجاح كبير جدا. قبل ما نقول الفيلم الاخير معانا النهارده، لو الحلقه دي كانت مسليه بالنسبه لك بقى وحلوه ما تنساش تعمل لنا لايك، يعني مش هتخسر حاجه والله العظيم. فيلم مسجون ترانزيت هو الفيلم الاخير اللي برشحه لك النهارده. الفيلم من انتاج سنه 2008، وهو من بطوله احمد عز ونور الشريف وصلاح عبد الله. الفيلم اللي بيعتبر من الافلام المهمه اللي قدمها احمد عز في تاريخه، وده لانه قدم الشخصيه بطريقه كويسه جدا، وهي شخصية علي زناتي. وأيضا الفنان الراحل نور الشريف عمل دور عبقري في الفيلم ده، وهو إنه قدم دور الشر من غير أفورة ومن غير حواجب كبيرة وضحكة شريرة، يعني ما كانش فيه أي أفورة خالص من الراحل نور الشريف في الفيلم ده. ودي حاجة مهمة جدا، إنك ممكن تقدم دور شر بمنتهى البساطة ويطلع الدور كويس جدا برضه. وهكذا شخصية شاهين اللي قدمها صلاح عبد الله، الشخصية اللي ممكن تكون شريرة بس في نفس الوقت فيها طابع كوميدي شوية، ودي اعتقد بتخلي اللي يتفرج ما يحسش ان هو متضايق من الشخصية، بالعكس ده في اوقات كتير جدا بيبقى متعاطف معاها كمان. الفيلم ده من تأليف وائل عبد الله ومن اخراج ساندرا نشأت. دول 5 افلام رشحتهم لك عشان تتفرج عليهم، لانك لو ما اتفرجتش عليهم فانت فايتك كتير جدا. والافلام الحلوة في السينما المصرية ما بتتوقفش عند ال5 افلام دول،
فيها أفلام تانية كتير جدًا حلوة هنعمل عنهم حلقات في الفترة اللي جاية دي، فتابعنا يعني على القناة عشان ييجي لك كل جديد، وسلام.